انضمت اليوم لحد الكشفية حسنة المغربية فرع الشتوكة يتباها يوما تحسيسي. أنا بعدما عرفنا بأن دوار مو غمي اللي تابع إقليم شتوكة يتباها تابع بأن المدرسة ما تعرضت لعديد من الفيضانات، وجينا اليوم نظمنا كامل كشباب كشفية حسنة المغربية فرع شتوكة يتباها، جينا تطوعنا لهذا المدرسة. كيفاش لقيتوا المدرسة؟ كيفاش المدرسة لقينا حاله يرثى لها، تقريبا نقولوا 30 سنتيم ولا 20 سنتيم ديال الغيص، بين 20 و 30 سنتيم ديال الغيص. وكي دايرة الحالة ديال الكتب ديال الاقسام؟ حاله يرثى لها، راه الكتب كاع راه كامل عمرو لهم بالماء. راه حنا سمعنا بهذا الخبر ما ظنيناش كان واش هادشي طرا كامل هادشي. بغيناك تمشي معنا باش تورينا الحالة. هذه المدرسة ديال إيموغمي، ياك؟ إيموغمي بجماعة سيدي بوسحاب، يعني كتوبة ديال التلامذ. الحالة ضاعوا من طرف الملفات بان تابعوا من الابتدائي دابا كاين دابا الخامس والسادس اللي كاين هنا، والملفات لقيناهم هنا عامرين بالماء، يعني كامل الدراري راه مستقبلهم كامل راه مشى. صحيح. بينا نشوفوا في الحالة. الحالة راه هي لا ها كيفاش ولا كيفاش كان الاقسام، كيفاش كانوا الاقسام كاملين. المهم كشفي حسنه كيف قلت لك راه ردتها من ان شاء الله غدا ان شاء الله غيرجعوا التلاميذ يقراو، يعني غدا ان شاء الله. ان شاء الله غدا غتكون غتبدا عاوتاني الدراسة. القسم بعد عملية النظافة، ياك؟ بعد عملية النظافة تم. هو صعيبة تردينا هكذا. هذه يعني هذه جهود ديال الشباب ديال الاقليم شتو كيتبعها مزيان. سيدي كنشكركم، الله يوفقكم.